السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نخدم معكم واحد الطاقية ديال الرجال، الخدمة ديالها خدمة الضامه. ان شاء الله نبداو بسم الله على بركة الله. تنشدو الخيط ديالنا وتندورو واحد الدائرة هكا، تندخلو الكروشي وتنجبدو هاد باش نديرو ديك الدائرة السحريه بلا ما نديرو السلسلة. تنجبدو الخيط، حنا جبدنا الخيط وهذا تيبقى باش نزيروه. صافي تنديرو واحد جوج سلسلات، السلسلة الاولى والسلسله الثانية، وتنعمرو في هاد العين تنديرو 43 غرزه. جوج، ثلاثة، 43 غرزة، 43. تنشدو هاد السلسلة الاولى، دوك جوج سناسل اللي درنا في الاول، نشدو هاد الراس تاع هاد السلسلة تنديرو فيها منزلقه باش نسدو هاد الغرزه ديالنا. وتن هاد الخيط الاول تنجمعوها، نشدو نجرو هاد الخيط تتجمع لينا باش ما تبقى لينا ديك، باش ما تبقى لينا الدائرة كبيرة هكا، تتجي صغيرة. ملي كون درنا السلسلة، كون بدينا بالسلسلة غتجينا الدورة كبيرة هنايا. صافي تنشدو تنديرو غرزه، تنديرو سلسلة وتنشدو كل غرزه تنديرو فيها جوج غرزات. هنا باش نزيدو الزيادة، عندنا السطر الاول تنديرو 43 غرزه، والسطر الثاني تندوبلوهم، كل غرزه كل عين تنديرو فيها جوج غرزات. والسطر الثالث تنبداو الزواقه ديالنا. نبقاو مستمرين بهذه الطريقة. الدوره كل غرزه فيها جوج غرزات. نخدم هذه بقات ليا، وغنمشيو غنخدمو 5 الغرزات، 5 مقلوبين و5 مسرحين. تالو الخيط على الكروشي، تنهزو الغرزه، نلوي الخيط على الكروشي، نجبدو المره الاولى والمره الثانيه. هذه غرزه مسرحه، ليا واحد العين هنا ما خدمتها. نشدو هادي، هاني كملت هاد الغرزات، كلشي زدت فيهم بالزياده، كل سلسله فيها جوج غرزات. قلت لي هادي نخدمها. ودابا غنبداو الزواقه، نخدمو 5 د الغرزات على شكل خدمه مسرحه. وحده، الثانيه، تنهزو الغرزه كامله ونجبدو المره الاولى والمره الثانيه. هذه غرزه عاديه، 3 الغرزات، ها الرابعه، ها الخامسه. هذه غرزه، هادو 5 الغرزات مسرحين. دابا غنخدمو 5 الغرزات مقلوبين. تلوي الخيط على الكروشي، تنهزو الغرزه بالعكس، ها وحده، ها الثانيه، ها الثالثه. تندخلو الكروشي ونجبدو. نزيد 4، نزيد 5. هاهي شفت كي تبان. نخدمو 5 مسرحين و5 مقلوبين حتى تنكملو الدوره ديالنا. تنمشيو بهاد الخدمه في 3 السطور، عاد تنعكسوهم. دوك المسرحين تيولوا تاني مقلوبين، والمقلوبين تيولوا مسرحين، باش تجينا على شكل ضامه. هنا خدمت شويه باش تبان الخدمه، تجيب هذا الشكل. هما 5 مسرحين وها 5 مقلوبين، 5 مسرحين 5 مقلوبين. حتى تنكملوا الدوره، تنخدموا السطر الاول والسطر الثاني، السطر الثالث، السطر الرابع، تنعكسوهم. دوك المقلوبين تيولوا مسرحين والمسرحين تيولوا مقلوبين، تجيب هذا الشكل. نخدم شويه باش تبان، نوريكم الشكل ديالها كيفاش تجي. هنا ديالنا خمسة مقلوبين، خمسة مسرحين، نديرو فيهم كلشي ثلاثة ثلاثة ونعاودو نقلبو الخدمة. هنا هذا السطر الثالث، نكمل هذا السطر ونعاود المسرحين نديرهم مقلوبين والمقلوبين نديرهم مسرحين. ما كاينه لا سلسلة بيناتهم لا والو. الزيادة هي ديك الزيادة اللي زدنا في السطر الثاني، ديك الزيادة تكفينا. هنا هما هادو ثلاثة، يعني دابا غنخدمها بالمقلوب. هاد ثلاثة نخدمهم بالمقلوب، والمسرحين نخدمهم مقلوبين، وهاد المسرحين نخدمهم مقلوبين. اللي مسرح نخدمو مقلوب، واللي مقلوب نخدمو مسرح. شتينا شكل ضامة. هادو خمسة نخدمهم مسرحين. نستمروا بهذه الطريقة دابا نكملوا الطاقية ديالنا. فاش نكملها ان شاء الله نوريكم كيفاش تطلع في الاخر. هي ديالنا بدات تبان الزواقه ديالها، تتجي على شكل ضامه. غنخدم معكم باش تبان لكم الخدمة. حنايا خدمنا خمسة مسرحين، غنخدمو خمسة مقلوبين. ديك الساعة الانسان على حساب ينقص، على حساب الا كان دري صغيرة غتنقصي، والا كان راس كبيرة غتزيدي تزيدي الحساب. نستمروا بهذه الطريقة مقلوبة. تنديرو ثلاثة د السطوره مسرحين وثلاثة مقلوبين، وتنعكسو الزواقه، اللي كان مقلوب تيرجع مسرح، واللي كان مسرح تيرجع مقلوب. دوكا هذا هو السطر الثالث، ونعاد نعكسوهم نوريكم كيفاش نقلبوا الزواقه. يعني كملت هاد السطر، كل سطر درت فيه 3 السطوره. انا نبدا ندير الصمطه، انا بغيت هاد القياس، القياس اللي بغيت انا. نبداو نديرو الصمطه، نديرو الصمطه بنص غرزه. تلوو الخيط على الكروشي، تندخلو في هاد العوينة اللي عندنا، كل عين تنديرو فيها نص غرزه. تنجبدو الخيط، تنلوو الخيط على الكروشي وتنجبدو في خطره واحدة، مزيان نص غرزه. المهم اي عين عندنا غنضربوها باش نديرو الصمطه. القياس اللي بغينا ديال الصمطه، 4 السطوره ولا 5 السطور، تنديروها بنص غرزه. تلوو الخيط على الكروشي ونجبدو في خطره واحدة. ها هي كيفاش تجينا. انا نستمر هكا حتى ندير القياس ديال الصمته اللي بغيت، ونوريكم كيفاش تيجي الشكل النهائي ديال هاد الطاقية د الزواقه د الضامه. ها كيفاش تتجي الصمته ديالنا، ها هي تتبان لكم كيفاش تتجي. نخدم معكم بقرية هاد السطر، نكملو نخدمو معكم. تلوي الخيط على الكروشي وتن العين اللي كاينه تنديرو فيها غرزه، كل عين تنديرو فيها نص غرزه. هاد الصمته تنديروها بنص غرزه. يعني انا ساليت الصمته ديالي، هذا هو القياس اللي بغيت. زدت 4 السطور، 4 السطور، وتنسدو تندير هاد العين اللي عندنا تندخلو فيها الكروشي وتنجرو الخيط وتنجبدو في خطره واحدة بلا ما بلا ما نلويو الخيط على الكروشي باش نسدو بمنزلقه. نزيدو وحده اخرى صافي ونقطعوا الخيط ديالنا. صافي عاد تنفينو الخيط، نديرو في ليبره وتنفينو الخيط ديالنا. هذا هو الشكل النهائي ديال الطاقية ديالنا، تجي بهذه الطريقة. نتمنى الطاقية تعجبكم، وما تنساو الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وديروا abonner، وتنشكركم بزاف.